اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تعالي أقولك إزاي تمشي ميزانية بيتك. أول حاجة كده في حاجات مهمة لازم تمشي عليها، يعني في حاجات مهمة، في أهم، في حاجات رفاهيات. احنا إزاي نمشي الميزانية على قد فلوسنا؟ يعني مثلا انتي جوزك، كل واحدة على حسب دخل جوزها ايه. وقت مثلا هنقول جوزك بياخد 10,000 جنيه مثلا. طيب ال10,000 جنيه دول هنقسمهم ازاي؟ عايزة تاكلي، عايزة غاز، عايزة كهرباء، عايزة مصاريف دروس، عايزة ايجار، عايزة نت، عايزة اكل وشرب، عايزة حاجات كتير. تعالي ما اقولك ايه اول حاجة تعمليها في بند الفلوس. ايه اول حاجة تبدأي بيها؟ اول حاجة واهم حاجة هي فلوس الايجار، لان الايجار لازم طبعا تدفع، لانه اول حاجة لازم تدفعيه، فهو اول حاجة هتطلعي فلوسها. طبعا ثابتة معروفة الفلوس قد ايه، فطبعا مش هتتجدد ولا تغلى ولا ترخص ولا كده، معروف الفلوس. اللي مثلا انت دلوقتي ايجارك مثلا 2000 جنيه، ادي 2000 جنيه اهم. او اكون بستهلك مثلا كهرباء وغاز 500 جنيه اهم. تاني حاجة مثلا معايا اطفال، ممكن مثلا اكون بدفع للاطفال 1500 دروس، مثلا معايا طفلين 3 على حسب. لو طفلين طبعا هيعدوا 1500، الطفلين طبعا يعدوا 1500 لو درس عادي. كمان ده غير الخصوصي، احنا بنتكلم في الدروس العادية. لو قلنا طفلين 1500 وكمان مثلا غاز وكمان كهرباء 500، يبقى 2000 جنيه. ادي 2000 جنيه اهم. طبعا انا اسفة كل شوية بفصل علشان طبعا في تكاتك، كمان التوك توك بيعدي يعني بيعمل صوت اغاني، ممكن عربيات، العربية برضو مشغلين اغاني، فلازم طبعا افصل عشان حقوق الطبع والنشر. يبقى كده احنا طلعنا 4000 جنيه من الاساسيات. طيب كده هيتبقى ايه؟ النت مش من الاساسيات، احنا ممكن شهر نستغنى عن النت عادي، ممكن اسبوع، يعني لو هيقف عليه لا، في حاجات اهم. طيب احنا كده طلعنا من ال10 4000 جنيه، باقي معايا 6000 جنيه. وممكن في ناس معاها اطفال، 4 اطفال، هتعوزي تطلعي 1500 كمان، كل واحد على حسب. ارجع اقول لكم انا اسفه تاني ان انا كل شويه بفصل علشان الاغاني، التوك توك بيعدي وفي اغاني. طيب بتدفعي مثلا، بتشتري ميه، عندك فلتر، على حسب، في ناس بتشتري ميه معدنيه، فطبعا لازم تطلعي فلوسها في جنب. طيب احنا كده طلعنا اول حاجه هي الايه؟ هي الايجار. تاني حاجه الغاز والكهرباء وكمان فلوس الدروس. طيب بعد كده الاكل والشرب. طبعا هتقدري توفري في الاكل والشرب، وهو اكتر حاجة ممكن تلعبي فيها في الميزانية وتوفري. هقولك تجيبي ايه الاساسيات. طبعا في ناس دخلها 6000 جنيه، في ناس دخلها 5000 جنيه، كل واحد على قده، طبعا تمشي على قدك. انا هطلع دلوقتي ايه من الاساسيات؟ برضو لازم احط حوالي اكتر من 2000 جنيه في جنب، علشان لو حصل اي ظروف، يعني لازم يبقى في اي فلوس في جنب، عيل تعب اي حاجة. ادي 2000 جنيه دول مش هلطهم لاخر الشهر، يبقى انا كده طلعت 6000 جنيه. طب انا دلوقتي باقي معايا 4000 جنيه، هعمل بيهم ايه؟ تعالي ما اقولك تعملي بيهم ايه. هتروحي تجيبي اساسيات المطبخ. اللي هو ايه الاساسيات المطبخ دي؟ اول حاجة رز، مكرونة، هتروحي تجيبي مثلا باكيتة مكرونة على بعضها، هتروحي تجيبي شكارة رز على بعضها. طيب ممكن انتوا تكونوا ما بتاكلوش رز كتير، ممكن اجيب شكارة صغيرة، كل واحد على قد امكانياته. الزيت لو ليكي تموين بتاخدي تموين. طيب السكر. طيب في حاجات تانية اساسية، في حاجات تانية اساسية. ايه هي؟ لازم يكون عندي كل اسبوع انزل اتسوق، اجيب من الاساسيات الطماطم، البطاطس، الفلفل، الخيار. يعني انا حتى ممكن امشي على قدي، اجيب طماطم على قدي، اجيب مثلا بطاطس على قدي على قد امكانياتي، اجيب خيار، اجيب بصل. دي الحاجات الاساسية اللي لازم تبقى موجودة في البيت. طيب لازم اروح اجيب بهارات، اجيب الحاجات الاساسية اللي انا عايزاها، يعني كمون، فلفل اسمر، بهارات،
اي حاجة تانية، فلفل احمر، مش عارفة، بصل بودر، الحاجات اللي انا بحتاجها في الشهر بروح كاتبة ورقة كده اقول انا عايزة كذا وكذا وكذا. طيب بتروحي طبعا تجيبي مكرونة، لو جبتي باكيتة مكرونة هتوفري، هتقعد معاكي، هتاخدي منها شعرية، هتاخدي منها مكرونة كذا مرة، شعير لسان العصفور، كذا حاجة بتجيبيها باكيتة تشكيلة. السكر، السمنة، واحيانا ممكن نستغنى عن السمنة، يعني في ناس ممكن تطبخ بزيت. عن نفسي بحب اطبخ بزيت وسمنة، بس في ناس بتستغنى عن السمنة. النسكافيه، القهوة، الحاجات دي ممكن استغنى عنها لو انا مزنوقة ومحتاجة الفلوس في حاجة. طيب ممكن كمان الصلصة، الحاجات دي كلها بستغنى عنها. طيب ايه الاساسيات كمان؟ المسحوق، لازم يكون موجود عندي مسحوق في البيت. طيب هنزل السوق هجيب ايه من الاساسيات؟ هجيب طماطم، خيار، فلفل، بطاطس، دي اهم حاجة. وبعد كده طبعا لازم يكون عندي بصل وتوم برضو، وكمان من الاساسيات وليمون. طبعا عايزه اجيب بتنجان، مش عارفه، عايزه خضار، طلبات محشي، بس انا بجيب على قد امكانياتي. يعني ممكن حد يكون دخله بسيط ممكن يجيب مثلا لو جاب لوبيا خضراء يجيب 2 كيلو، حد تاني يجيب كيلو، حد تاني يجيب 3 كيلو، كل واحد على قد دخله. طيب الطماطم انا ممكن اجيب 10 كيلو في الاسبوع، في ناس تانية تجيب 12، في ناس تانية 15، في ناس تانية تجيب 3 كيلو، في ناس تانية 7 كيلو، فكل واحد بيجيب على دخله. طيب في حاجات ممكن استغنى عنها، ممكن اجيب فاكهة، بس بدل ما اجيب كذا نوع فاكهة لا نوع او نوعين. ليه؟ مثلا لو الدنيا غالية وانا ظروفي كذا، اهم حاجة ان انا ادي اولادي فاكهة وخلاص. ممكن مثلا لقيت حاجة غالية بلاش اجيبها المرة دي، ما اجيبها مرة تانية تكون رخصت عن كده. مثلا نزلت لقيت التين غالي، طب ما اجيب تين المرة الجاية. لقيت حاجة ارخص مثلا اجيب الحاجة الارخص. مثلا قدامي فراولة رخيصة اجيب فراولة، لقيت بطيخ رخيص اجيب بطيخ. يعني رحت لقيت التين مثلا المرة دي ب50 جنيه الكيلو، وانا مش امكانياتي ان انا اجيب 3 كيلو مثلا تين ب150. طيب لقيت الموز ب20 جنيه، طب ما اجيب 3 كيلو موز ب60 جنيه، طب ما اجيب 2 كيلو موز ب40 جنيه على قد امكانياتي. مش لازم اروح اجيب طلبات الاسبوع كذا كيلو موز، لا 3 كيلو امشي بيهم نفسي ب60 جنيه. ممكن بقى اروح جايبه نوع فاكهه تانية. طيب انا امكانياتي حلوه اجيب كذا نوع فاكهه، طب امكانياتي على قدي، لازم ادي الاولاد اي نوع من الفاكهه، ان شاء الله حتى تين، موز، بطيخ، عنب، اي حاجه لازم اجيب لهم فاكهه من الاساسيات. طيب ايه تاني من الاساسيات؟ البيض. البيض ده لازم، طبعا لازم ما نحرمش اطفالنا من اي حاجه. ممكن مثلا انا على قدي، طيب عايزه اوفر في الميزانيه، ممكن اجيب طبق بيض، نص طبق بيض، كل واحد على قد امكانياته. ايه الاساسيات كمان؟ اللحمه والفراخ. طيب انا دلوقتي مثلا مش معايا ان انا اجيب لحوم كتير، ممكن اجيب على قد امكانياتي. انا بجيب مثلا في الطبخه كيلو لحمه، طب والدنيا مزنقه معايا الفلوس مش هتكفي، ما اجيب كيلو الا ربع، قطعها اصغر، ما انا لازم امشي الدنيا. طيب انا دلوقتي بجيب مثلا فرختين على 4 افراد، لا طب امشيها مثلا الدنيا مزنقه معايا، امشيها فرخه، امشيها فرخه ونص، هتعرفي تكملي الشهر. وطبعا لازم تجيبي لبن علشان برضو الاطفال مش تحرموهم من اي حاجه، وعلشان طبعا الكالسيوم في الجسم، وعلشان طبعا الاسنان. طيب ايه بقى من الرفاهيات؟ اللي هو ايش النسكافيه، ايش الكابتشينو، ايش مش عارفه الشوكولاتات، ايش الحلويات، ايش مش عارفه ايه. دي ممكن استغنى عنها. افرض انا يعني في شهر مش معايا فلوس، طب في شهر تاني معايا، ما اروح اجيب لاولادي اللي هم عايزينه. مش انا بفصل والله علشان الاغاني زي ما قلت لكم. طيب الاساسيات زي ما قلت لكم، لازم الطماطم تبقى موجوده في البيت، الخيار، الفلفل، الثوم، البصل، البهارات، الرز، المكرونه، اللحمه، الفراخ، البيض، اللبن. مش لازم البيض كل يوم، مش لازم اللبن كل يوم، لا ما امشي على قد امكانياتي. انا امكانياتي ان انا اجيب طبق بيض في الشهر اجيب طبق بيض، امكانياتي اجيب 10 اجيب 10، امكانياتي اجيب طبقين اجيب طبقين على قد ظروف جوزي. طيب ممكن استغنى مثلا لو شهر مزنق معايا شويه، استغنى عن المقليات شويه، يعني ما اعملش مقليات كتير لانها بتسحب زيت كتير. ممكن مثلا اعمل اكلات برضو في اكلات موفره جدا، في اكلات تانية عاليه
بضرب يوم في يوم. يعني مثلا النهارده طبخت فراخ وطبخت مكرونه بالبشاميل وكباب ومش عارفه وملوخيه، بكره ممكن اعمل اسلم. ما هو لازم اضرب يوم في يوم علشان اقدر اكمل الشهر. طب انا امكانياتي على قدي والفلوس اللي معايا مش هتكفي ومش عايزه احرم عيالي من اي حاجه. طيب عادي اعملي النهارده كباب وفراخ على قدك، على قد الميزانيه. انتي ميزانيتك ان انتي تجيبي كيلو لحم، هاتي كيلو لحمه تعمليها كباب، نص كيلو نص كيلو، ربع كيلو ربع كيلو. طيب عيالي نفسهم في مكرونه بالبشاميل، طب فيها ايه ما اعمل مكرونه بالبشاميل مره تانية لوحدها مع فراخ. طيب اروح لبتاع الجمله وانا بجيب الطلبات، اجيب معاهم، اقول له مثلا انا عايزه كام علبه جبنه، انا عارفه بيتي بيمشي ازاي، اروح اجيب الجبنه اللي تستحمل معايا الشهر. العلب الجبنه الفيتا والحاجات دي بتستحمل الشهر. ممكن اجيب معايا لانشون عين في التلاجة واخد على قد ايه كل مره. طب انا ممكن اعمل ايه علشان اعرف اوفر في الاكل؟ في حاجات انا ببعت اجيب مثلا اكل ب70 جنيه فطار ولا حاجه ولا 80، في ناس 100، في ناس 50، في ناس 40. طب اعمل ايه؟ تعالي اقولك تعملي ايه. هتروحي لبتاع الجمله، هتجيبي الجبن واللانشون مع الطلبات بالشهر وهتعينيها في التلاجة. طبعا الجبنه الرومي مش بالشهر، الجبنه الرومي بيبقى ليها صلاحيه معروفه. ممكن اجيب الجبنه الرومي بالاسبوع، طبق جبنه رومي مثلا مع لانشون، وكمان بجيب جبن اللي هي الفيتا. طيب انا دلوقتي بقى عايزه ابدا اوفر كمان، ابدا اوفر. انا جبت لبن وجبت بيض وجبت جبنه فيتا وجبت كمان لانشون وكده. ممكن ادمس فول في البيت، الفول اللي في البيت ده هيوفر معايا ميزانيه جامده جدا. اعمل كيلو فول كده ولما بيخلص اعمل كيلو تاني، بيبقى طعمه خطير وبينقط معايا وبيعمل ما شاء الله كميه كتير. طيب انا دلوقتي عملت فول، اعمل عجينه طعميه. طيب ممكن اعمل لهم مثلا اكلات ادخلها اللي هو بحيث اكلات التوفير. في اكلات كتير يعني مثلا البتنجان رخيص، ممكن اعمل البتنجان بطريقه اوفر فيه كتير. على فين؟ على بتاع السمك، يجيب السمك الايه بتاع الاسبوع. هتطلعي على بتاع الفراخ، هتجيبي فراخ الشهر. ممكن توفري في الاكلات. يعني مثلا انا بطبخ 4 مرات في الاسبوع، لا خليها 3 مرات، خليها مرتين، ومره سمك والباقي تسليكه. طيب انا مثلا بعمل لحمه كم مره، لا خليها مرتين كده. طب مثلا كام ازازه من الزيت، عادي. مثلا هجيب ازازه كبيره بس، عادي. دي من الاساسيات. المسحوق هجيبه. طيب ما انا مش لازم اجيب ايه مسحوق من كبير، ما اجيب واحد صغير على قد امكانياتي. فلوس واحنا لسه يوم 20 في الشهر، يعني لسه كتير. اعمل ايه؟ ببدأ اخد فلوس من التانية بس بسيطة. ممكن اخد الاول 200 جنيه 300 جنيه بس، وبعد كده بفضل اعمل اكلات اكلف، وبعد كده اقلل اكلات تانية تسند تانية بس تكون تكلفتها اقل. لازم اكلة مثلا غالية قصاد اكلة تكلفتها اقل، متوسط، مش بخاطب الطبقة الكبيرة. ممكن اعمل كشري، ممكن اجيب عدس، العدس ده برضو من الاساسيات. معايا 1000 جنيه، احتجت 1000 جنيه بس، اعمل ايه بال1000 اللي باقية دي؟ اجيب حصالة واحطها فيها او اشيلها على جنب، علشان لو عايزه اقول لكم على حاجه نسيت اقول لكم عليها. اول حاجه هتطلعيها تبع الاساسيات لو 200 جنيه زكاه. ليه بقى؟ ال200 جنيه الزكاه دي هي اللي هتمشي معاك الميزانيه والله العظيم. طب لو انت مش متأجرة، ياه ده كده هيبقى هتوفري حوالي 2000 جنيه ايجار. هيتبقى معاكي فلوس. ال1000 جنيه اللي انت كنت موفراها دي هتاكلي منها وتشربي منها احلى اكل، هتعيني ال2000 جنيه الايجار. لكم ان اهم حاجه طبعا من الاساسيات اللي هتجيبيها من عند تاجر الجمله الصابون السائل، وكمان الصابون بتاع البيت. طبعا دول من الاساسيات. الخل، الملح، الحاجات دي من الاساسيات. سلكة المواعين، الحاجات دي من الاساسيات. نسيت اقول لكم كمان ان الاطفال لازم تطلعوا لهم المصروف بتاعهم بتاع الشهر، يعني تركنوا المصروف على جنب. وزي ما قلت لكم ممكن تجيبوا لاطفالكم حلويات، كل واحد بيمشي على قد ميزانيته. يعني ممكن تديهم المصروف بالشهر، وممكن تجيبوا لهم انتوا حلويات. طبعا عايزه اقول لكم ان انتوا كمان ممكن مثلا تجيبي فراخ من عند الراجل يقطع لك بانيه وانتي تعملي منها كذا اكله. اللحمه ممكن تجيبي لحمه مفرومه تعملي كفته، تعملي لحمه طبيخ، لازم تطلعي كذا اكله.
طبعا بقى ايه، بتروحي تجيبي كام فرخة على بعضهم كده وتقطعيهم على قد امكانياتك وعلى قد ظروفك وتمشي الشهر. كلنا لازم نعمل كده، علشان يعني ما اطلع منها بانيه، اطلع وراك، اطلع صدور، بقطع كده واحطهم في اطباق فل واحطهم في الفريزر واطلع كل مرة على قد الطبخة. واللحمة هكذا. وكمان بعمل كفتة لازم اشك. كمان عايزة اقول لكم ان الدقيق من الاساسيات، يعني انا ممكن اجيب كام كيلو دقيق كده بدل ما اشتري قرص من بره بعملها في البيت. طبعا الدقيق تبع الاساسيات. عايزة اقلي سمك اعمله في البيت. طيب ممكن مثلا اعمل حاجات بالدقيق كتير فبتوفر عليا، بدل ما اروح اشتري من المخبز ممكن اعمل كمية قرص واعينها في الفريزر واربط عليها كده في كيس تخزين، بتطلع طعمها خطير وبسخنها في الفرن. اعمل اكلات اقتصادية كتير، هبقى اقول لكم على اكلات موفرة جدا واعملها معاكم واقتصادية.